Donc, bonjour à tous, bonjour mes amis, bonjour mes chers collègues. Aujourd'hui, on a une séance sur Scratch 2, c'est-à-dire le niveau 2. Qu'est-ce qu'on va faire durant cet atelier? On a déjà fait un atelier Scratch niveau 1. Donc, le principe de jeu, c'est un jeu de tir. On doit tuer les virus. Déjà, هما في الويتيام année يراو les virus, même si سنة قالوا لنا معناها ما نعملوهاش لا بارتي، ما فما شكون عملها خاطر قبل ما يهبط البروغرام الاليجي. Donc, هنا عندي un message au début pour dire de tuer tous les virus. هذه نعرفوا نخدموها نحط l'image ونحط le bouton qui va me mener à un autre arrière-plan. في l'arrière-plan ثاني عندي des virus هابطين score et vie وعندي un lutin qui va tirer des balles. في النوسيون هنا مش نستعملوا لو كلوناج اللي هو جديد ما يلزمنا نعرفوه شكون اللي يلزمو يعرفوا احنا لي بروف كوميم. يقول لي نحب نعمل لعبه انا جو بو تروفي اون ريبونس ما جي توجور دي كون دوا توجور كونيتر بلوس كو لي زيليف خليهمش معناه يسالونا اسئله ونوحلوا باش نجاوبوهم داكور. دونك قبل ما نعملوا لو جو نحب نفسر لكم لو برينسيپ نتاع لو كلوناج. اش معناها كلوناج ان فيت؟ دونك هنا جو في فير نوفو باش ناخذ البول هذه ونحي لو سبرايت ونوريكم نحب نفهموا شو معناها. ان فيت اون دوا كومبروندر سي كوا لو كلوناج. لو كلوناج هو باش يعاود روحه برشا مرات. هو هنا باش يقتل لي فيروس باش يبدا خارج. خاطر احنا ديما استانسنا باللي جو مع لي زيليف انهم يبداو هابطين حاجات وهو يبدا يلم فيهم. ان فيت اون فا راماسي ولا اون فا مانجي لي بواسون ولا ان اوتر معناها برانسيب. مي لو برانسيب دو تويي افيك ان اوتي معناها هنا مثلا لي بول ولا دي فليش ولا دي تيغي يلزم فيه ان كلوناج خاطر باش يتعاود برشا مرات. يقدرش باش نجيبها من مره البول 20 مره نجيبها لوتان ما تجيش ماهيش فوزابل معناه. دونك كيفاش لو برانسيب نتاع الكلوناج انه يعاود روحه بروحه على اسمه استنساخ. دونك هنا او ديبار مثلا باش نحطها في الوسط جوست هنا لو برانسيب تاع الكلوناج. Je vais mettre ce bol à la position du milieu. D'accord. وباش نقولوا عاود روحك indéfiniment باش تعاود هكا البول هذيك autant de fois معناها tant que le programme قاعد يخدم. Créer un clone de moi-même. يعني قلت لكم جو بو با هنا نجيب البول 20 مره باش نستعملها اني نضرب بها داكور. دونك جو في هنا كريي لو كلوناج نعمل كريي ان كلون دو موا ميم. وهي كيما تشوفوا البول عندها بليزيور كوستيم. نحب كل ما يخرج كوستيم يخرج بلون اخر داكور. دونك هنا جو في فير كوستيم سويفون ونحبوا يخرج هكا في زاويه ما نحبوش يمشي دغوات. exemple juste باش نشوفوا comment ça se fait avec le clonage. donc باش نقولوا tourner البول هذيك باش نقولها دور 60 درجه مثلا داكور. هذه اول حاجه هاكا قلت له كل ما ننزل على الدرابو اصنع ان كلون دو موا مي ننزل. اما قعد في روحه يصنع هو في روحه داكور. donc qu'est-ce que je vais lui dire à chaque fois انك تبدا ككلون جديد نلقاهم في كنترول الكلوناج في اللوطه بالكل. quand je commence comme un clone اي باش نقولوا قدم باش ترى الموفمون نتاعو داكور. donc je vais répéter et on va avancer de 5 par exemple avancer de 5. شوفوها يوليو يخرجوا. شوفوا قداش عاودها من مره. mais il y a toujours un problème avec le clonage انه كي يوصل للحرف يقف هو هكاك. دونك يوصل للحرف يقف. انا نحبه كي يوصل للحرف يتخبى هاكم تعبيو الكل وما عادش عنده ما خاطر خرجهم الكل. وهنا je dois supprimer le clone. donc quel est le principe نتاع le bord. je vais tester sur le bord باش نستعملوها من بعد في اللعبه هذه. donc هنا je vais tester par le capteur si il touche le bord. هذه اللي باش نزيدها توا. شو نقولوا تنحى في كلوناج هو كله في كنترول كيما je vous ai dit supprimer ce clone. donc regardez شعملنا صغروها هذه. قلت له ابدا من 0 واشاك فوا اعمل نسخه منك وخذ ان انجل. كنت نجم نحطها 90 دوغري ها اللي هي بار ديفو. كيما انا حبيتها 60 باش نشوفوها اللي هي معناها نجم نعمل حتى انيماسيون
d'accord. Je peux toujours ajouter le temps hein. باش نقولوا استنى شويه ما بين ان كلون و كلون ما يجيوش لاصقين في بعضهم دونك هنا ما بين كل كلون وكلون باش نقولوا attendre هاكا باش تحسوها انه يقعد وقت دونك باغ اكزومبل 0.5 وهذا هو لو برانسيب اني باش نخرج دي كلون ويمشيو في ديريكسيون معينه باش نقتل بيهم ان سارتان فيروس والا مش لازم تكون بول انا هنا باش نعملوا بول في الجو ينجم ليليف يبدل اي حاجه اخرى دونك جيسبيغ انه فهمناه هنا الكلوناج كيفاش يصير كوم جو فوز دي نقولوا ان كلون دو موا ميم عطيتو هنا اونغل هذه مش بلازم نعملوها احنا بعد ولا نحطوها 90 دوغري un moment d'arrêt le costume suivant si on a des couleurs نجمو نستغنيو عليه elle va garder couleur واحدة كيما من بعد باش نخدمو بالبول d'accord وهنا يلزم نقولو que vous allez avancer et si vous touchez le bord ben on va le supprimer هذا pour notre clonage donc نبداو في l'exercice نتاع l'activité نتاع les virus Oui, سهير juste remarque لقيت شنو هي الغلطة en fait أنا حتى الفاريابل غلطة في الليست ajouté الليست حتى فاريابل ثم الريبونس وأنا مشيت عملت فاريابل أخرى ريبونس دونك قاعد يحط في الفاريابل اللي فارغة على ذيك en fait هو بطبيعتها فارغة فوالا اي بطبيعتها فارغة دونك ما كانتش فما بروبليم باهي برشا تري بيان دونك هنا هات نمشيو نعملو لو جو نتاعنا اللي هو نتاع لي فيروس دونك on va commencer un nouveau projet l'étape هذه الأولى ما باش نتعداوها احنا نحبوا نربحوا الوقت تحبوا نعملوها اللي هي تصويرة ونعمل بوطون جوي il va basculer l'arrière plan ثانية donc en principe نعرفوها من السكراتش الأول mais on peut toujours la faire donc هات نخدموها فيسا on va uploader une image نتاع les virus donc هنا le jeu donc هذه l'image الأولى on va enlever le chat باش نحطها هنا par exemple وباش نزيدها un bouton le bouton باش نصنعوه احنا donc عنده هو هنا des boutons donc par exemple هذه باش نجيبها هنا ويكفي اني نكتب فيها donc رينا كيفاش نكتبوا المرة الأخرى costume avec la lettre T je vais écrire jouer je peux toujours changer la couleur de mon texte وينجم بطبيعة الإليف يعمل عليها أنيماسيون هكا لو مو جوي ويجي يشعل إكسيتيرا ونحب نكتب un texte pour dire le message donc هنا on va opter pour une autre couleur plus foncée par exemple vous devez sauver votre ordinateur par exemple tuer les virus وهذا التكست انا حر كيفاش نعملو بعد الانيماسيون تاعو هذه مثلا ليماج كبيره دونك صغروا فيها من هنا 80 ونهز هنا لو تكست نتاعي هنا je peux toujours choisir un arrière-plan etc donc juste on fait là le code donc le code شنو يقول هنا نبداو ساعه بالبوطون donc وقت اللي نبدا من الاول بالكل et là نشوفوا et quand je clique sur ce bouton c'est bon أنا باش نحب نبدا نلعب donc je vais envoyer un message à tout le monde de commencer envoyer à tous go par exemple et bien sûr je le cache أنا هنا بعثت go ما عادش j'ai besoin de ce bouton d'accord ونجي هنا pour mon PC quand je clique sur le drapeau donc je vais le montrer et quand je reçois go je vais le cacher je vais le cacher le même code sera pour le titre donc je نهز هكا ونحطه نجي نشوف هنا je vais les trouver les blocs اللي جبتهم سهير حبة باهي très bien donc هنا
qu'est-ce qu'on a fait? Est-ce que هذه نحضروها juste une image, juste un bouton, un titre. ديما نقول لهم نجم نزيد بوطون أخرى فيها les instructions تولي لعبة كاملة pour leur dire qu'est-ce qu'il doit faire شنو يلزمو يعمل d'utiliser quelle touche راك باش تستعمل التوش الفلانية etc. Donc هنا j'ai mon image, j'ai mon bouton et j'ai mon texte. ريتو كي نزلت عليه تخبى كل شيء. دونك شنعاود نظهرهم. كيفاش عملنا لو كود بور لو بوطون نحبو يظهر من الأول وكيف جو كليك على سو بوطون يبعث الناس الكل جو بور دير كو سي بون il va commencer à jouer et il va le cacher. بالطبيعة نجم نعملو animation. دونك هنا في contrôle je peux faire répéter indéfiniment un effet de couleur. تشوفوا les effets des couleurs بالنسبة لي باش يعملوا traitement de vidéo avec Scratch قداش يعاون ويعطي résultat quand même باهي ماهوش خايب. وهنا باش نقولوا استنى شوية وقت باش تبداش l'animation تزرب 0.5 par exemple. شوفوا qu'est-ce qu'on a fait. Bon c'est trop 0.5 0.3 juste genre d'animation pour lui attirer son attention sur le bouton. ونجم نزيدها بطبيعة musique كيما نجم نستغنى عليه هذايا ونخليه كيما عملناه من الأول juste montrer et cacher. طبيعة هو كيف يكمل نقولوا زيد حاجات pour معناها embellir الخدمة متاعك. Voilà. هنا sur le PC il va être montré au début كي يجيه go il va se cacher وكيف كيف le titre يعمل نفس الحاجة وكي العادة le titre نجم نقولوا أبدأ من هنا أبدأ مثلا من اللوطة نعطيه la position de départ aller à et puis je vais le glisser لهنا. هذا كلهم يكونوا معناتها ماهمش صعب عليهم glisser en cette nouvelle position. نجربها. دونك عندي اون انيماسيون حتى التصويره نجم نعمل عليها انيماسيون نجم نحطها تكبر وتصغر نخدم عليها ان ايفي دو تاي صغر التاي ونكبر التاي داكور سي بون. نجمو نقدموا لاغيير بلان ثاني vous pouvez écrire c'est bon. دونك حتى لو كان نجموش نحلو الميكرو on peut écrire. دونك هنا باش نزيدو ان اوتر arrière بلان وإلا نخليوها من الأول بيضة نجمو نحطو أي arrière بلان باش يجيو فيه لي فيروس هابطين par exemple هاك. D'accord, donc quand je vais cliquer sur le bouton je vais aller à cet arrière-plan. كيما نجم نخليها autre couleur تصويرة ولا تصويرة يجيبها هو من الانترنت ويتعلم كيفاش يحطها. دونك هنا pour l'arrière-plan عندي deux événements اللي هي quand je reçois go ou quand cliquer كيما ريناهم هذوما المرة الأخرى. دونك هنا نرجع l'arrière-plan الأبيض وهنا نمشي للسيتي هذايا colorful city. Donc voilà, et quand je clique نمشي l'arrière-plan ثاني. باهي توا هيك نبداو نجيبو في لي فيروس نتاعنا باش نحطوهم هابطين يهبطوا من بوزيسيون الفوق حتى اللوطه وكيف يمسوا اللوطه بالكل يعاودوا يرجعوا من فوق. داكور دونك اون فا aller à importer un sprite ونجيبو الفيروس هذاك اللي انا حطيته في الدوسي ونجم هنا نستغل الحصه ونجيب برشا تصاور دي شوفال دو 3 نجيب دي فير نجيب اي نوع نتاع فيروس انا نحب نستعمله في الخدمه. دونك قد ما نقص لي كبير دونك مثلا جو في لو ميتر à 50 ou à 40. دونك هذا لو فيروس باش يبدا هابط وانا جو دوا لو tuer. داكور دونك اول حاجه وقتاش يجينا هالفيروس هذايا يجي كونت il reçoit go. دونك هذوما باش يقعدوا يتبعوا فينا في الخدمه الكل خاطر عملنا deux arrière plans. دونك كاشي العكس هنا كاشي au départ et montrer quand il reçoit go. باهي كيفاش باش نعملو يهبط؟ داكور كيفاش باش نعملو يهبط؟ دابور نحبو كل مرة يجي في بلاصة مرة يبدا هنا مرة يبدا هنا مرة يبدا هنا ولا من الأول يبدا من البوزيسيون هذه سي با غراف ما نعقدوهاش من الأول. دونك aller à x y داكور et puis qu'est-ce qu'il va faire كيفاش يهبط هو ينقص من الإيغريك
ينقص 2 من الإيكغيك ينقص 3 هو والفيتيس اللي يحب يعملها، خاطر الإيكغيك هي نتاع الأكس ديزوردوني، هذايا معناها عمودية. داكوغ. دونك هنا on va aller à ajouter à y. Par exemple on va ajouter -2 باش نقصو، اي اما انا نحبو ديما يعاودها، دونك باش نستعملو لا بوكل ريبيتي. نشوفوه شنو عملت. ديجا طول هبط خاطر ياسر يزرب هكا، ولا طول مشى البوزيسيون الاخرانيه بالكل. دونك شو نقول وين كيف تمس البوزيسيون هذه الاخرى، كيف ليغريك نتاعك قداش هي اخر واحده، فوالا شوفي كيفاش قاعد يهبط. داكور. ويقف غاديك ما يعاودش يرجع من فوق. دونك انا شو كيسكو جو في لو دير، كيفاش باش نقول له كي تمس الحرف الاخراني بالكل، كان باش تقولوا لي روبوندير سي لو بور اي اتان، اللي احنا نعرفوها في موفمون ماهيش باش تخدم بالصحيح. نجربوها هنا بور فيريفيي انه باش يوحل، باش يقعد يعمل يبوندي هنا، معناها يفي لو روبون، وهذا سي با سا، مش هذا المطلوب. انا نحبو يعاود يرجع من فوق. دونك qu'est-ce que je vais lui dire si le bord est touché, l'Y ترجع 143. Ben si bord est touché, donc si مشيت للكابتور وجبت هنا bord touché، دونك باش نعطيه لا بوزيسيون الفوقانيه بالكل. دونك هنا باش نمشي aller à x y، نحب une position aléatoire، دونك باش ناخذ nombre aléatoire، واللي جاي مثلا نعرفها باش نطلعو الفوق بالكل 180، اما نحبو كل مره يجي في بلاصه 240 حتى الا 240، هذا اللي نعرفوه على الليك صح، الا 240. شوفوا على شنو لغا تحسن الريزولتا، خاطر راهو يعطيوها لي زيليف معناها، وتجي لبالنا اصلا احنا انه البوزيسيون انه هو كيف يمس الباغ، اما هو عنده حتى هذا باغ وهذا زاد باغ والفوق عنده باغ، دونك كلهم سوسون دي باغ، وانا حسي كان بالباغ اللوطانيه برك. دونك مون تيست هذا ما يخدمليش، ما يعاونيش بالكل. دونك شنو الحل؟ سي إيكغيك إيكال كذا وكذا. فوالا جو في تيستي بالإيكغيك. دونك باش ناخذ سي إيكغيك اللي هنا عندي اوردوني نتاع إيكغيك ديجا سيت معناها سيت اون فاريابل، اوردوني إيكغيك هو وين الإيكغيك نتاعو شبيها كيف تبدا وصلت اقل من 180 يعني هبط سي بون هبط لوطه، نعاود نطلعو الفوق، وهذاك هو لو ريزولتا. ما حشيش باش يوصل حتى ينجم يهبط معناها لوطه، هو خليه يهبط، مش بلازم دوب ما يمس الحرف نعاود نطلعو. دونك مش بلازم نحطها ايجال الا 180، نحطها كي تزيد تهبط لوطه، دونك كي تزيد تهبط لوطه يعاود يطلع الفوق دون اون بوزيسيون الياتوار، مي المهم لي غريك تكون فوق بالكل اللي هي 180. داكوغ. باهي نكملوا من توا. هذا بالنسبه لل شو اسمه هو الفيروس نتاعنا عملناه. توا باش نجيبو شكون باش يقتلو هذا. دونك هذه سي بون، on va chercher notre lutin اللي باش نقتلو بيه. هنا باش تلقاو الصوره تبدلت خاطر الصوره اللي وريتها لكم هي نتاع سكراتش 2. دونك فما فيوزي نوع اخر روكيت شيب. نجمو نختارو اي حاجه اخرى باش تعمل لي بول هذوك بور تيغي. دونك الروكيت هذايا نتاعنا باش نحطو له بوزيسيون صغيره اكزومبل، والكوستيم اللي هو فيه هذا ماهوش باهي، دونك باش نبدل لي كوستيم نتاعو، باش نجي الكوستيم ونركحو في كوستيم ريقله اللي هو على الارض واقف باغ اكزومبل هذاك. دونك هذوما الكل باش نحيهم، نخلي واحد برك ولا نختارو كهو من غير ما نحيهم هذوما الكل. دونك هذا الفوزي نتاعي اللي باش يخرجوا منه لي بول. داكوغ سي بون لهنا
Donc, qu'est-ce que je vais faire هنا بالنسبة للفيزي نتاعنا باش نخدموا الكود نتاعو ايش باش نقولوا له هنا انه هو من الاول باش يبدا من البوزيسيون هذه باغ اكزومبل تبدا هكا هي اللعب دونك هنا باش نمشي للكود وكي العادة البارتي هذه نفسها quand je reçois go وهنا كي نبدا من الاول بالكل je vais le cacher باهي دونك هذه اول حاجة دونك باش نخدموا على go احنا هنا donc je vais lui dire d'aller à la position اللي هو فيه aller avec y d'accord et qu'est-ce que je vais faire je vais tester si il touche le virus en fait هنا les balles ils ont يتخدموا وحدهم كيما ريتوهم قبيله دونك انا صحيح جبته مي لازمني نمشي نخدم البال كيفاش باش نخدمها البال باش نخدمها بالكلوناج شوفوا قداش مهمه هنا الكلوناج pour ce jeu donc je vais aller chercher le ball جبت بركه انا غاديك الروكت هذاك جبته توا هذه البول شبيها كل ما ننزل مثلا على اسباس في الكلافي لازم البول تخرج من عند الفيزي تخرج داكور باغ اكزومبل نحطوها احنا 80 باش تخرج من عنده كيفاه دونك كي العاده هنا نفسها باش نهزهم هذوما الزوز donc هنا on va cacher et montrer comme tout à l'heure donc هنا montrer cacher باش ديما تبدا الخدمه منظمه و quand je reçois go voilà donc هنا montrer وهنا cacher باهي هذا كيما كنا قبيله بالضبط داكور باهي دونك هنا انا جو في travailler sur go قلت باش يشد البول هذه شنو باش نعملها باش نعملها تتعاود برشا مرات باهي نحبها تخزر الفوق تطلع الفوق داكور هاتو تشوفوا من بعد قداش مهمه هذه كيما عملنا قبيل عملنا ريبيتي انديفينيمون وباش نقولوا كي ننزل على توش اسباس اعمل كلون دونك سي اسباس توشي créer un clone de moi-même في contrôle créer un clone de moi-même وباش ما تجيش تزرب كيما قبيله جاتنا تزرب نحطو attendre un bout de moment par exemple 0,2 وكي العادة quand je commence comme un clone طب سي بون ما قلت له انسخ روحك كيما قبيله هكا البول qu'est-ce que je vais lui dire نش نقول له امشي للفوزي باش تخرج من الفوزي هي ما لازمش تجي في اي بلاصه دونك فما بلوك في موفمون تعطيه aller à اللي هو فيه aller à position aléatoire انا لا نحبها تمشي للفوزي اللي هو ذاك روكت شيب داكور وشنو باش نعملها je vais répéter d'accord donc je vais répéter comme tout à l'heure qu'est-ce qu'on va répéter d'avancer باش تقدم كيما تتذكروا عملنا قبيله الكلوناج avancer باش تقدم من بلاصتها وكي تمس الحرف تتخبى d'accord donc si alors bord touché هكا الكورة هذيك اللي باش تخرج كي مست الحرف donc je vais la cacher وبالطبيعة كيف نكمل الخدمة هذه je dois supprimer le clone donc نجربوها دونك شنو يلزمني نعملها الكرة من الأول باش ما تظهرش je dois la cacher au début d'accord donc هنا quand je reçois go je vais toujours la cacher باش ما تجيش ظاهرة هي وقتاش تظهر كي تبدا كلوني في الكلوناج وقتها تظهر دونك نجربوها إذا ما عملنيش يهبط من اللوطة يشد بلاصتو هنا هنا طالع دونك إكس و إيكغيك هذه ماهيش صحيحة aller à x de moins 35 باهي فوالا جوي شوفوا كيفاش تخرج البار ريتو تخرج على جنب شنو اللي ناقصها باش تخرج مستوية
تو هنا جو كخوا انه ان شاء الله كلنا فاهمينها الكلوناج كيفاش عملناه. انه قلت له كي نعمل اسباس اعمل كلون، وكي تعمل كلون امشي للفيزي وقدم 10 خطوات، وكي تمس الحرف تخبى. سي سامبل لو برانسيب. قاعد نقول له اخزروا الفوق اللي هي سوريونتي ا 0 دوغري، اللي هي ديجا هنا وين هي كون جو سوا جو. دونك هنا s'orienter à 80 à 0. شوفوا هنا ديجا هي يعطيها لنا للانجل اللي هي صفر الفوق بالكل. دونك regardez on va refaire. شوفوا انه هنا الكلوناج يخدم بصحيح، وهنا جو بو tuer mes virus. ما نقص مكا 0.2 هذه نردها 0.1 باش يخرجوا بالزربة اكثر من هكاك. تجي خير. داكوغ pour tuer les virus. هذا عملناه. قعد توا باش نقول له كيف تمس البول الفيروس، مش باش تتخطاه وتتعداه، هو سيء باش يموت، دونك لازمها تتخبى زاده. دونك عندي سي اخرى هنا نكملها. سي مس الحرف البول كيما قبيل عملناها وتخبى، تو نزيد واحده اخرى. سي شنو جو في دوبليكي، انا هنا باش نربحوا الوقت. سي مس الفيروس، كيف يتخبى. دونك نجربوها سوف كو الفيروس في اتجاه اخر، وحنا مازلنا ما نتحركوش بالروكت نتاعنا. دونك هاتا نجربو مره اخرى جوست بور فوار كو نوتر كود يخدم. دونك هنا باش نعمل هكا فوالا تتخبى، خاطر كان ما نعملهاش تتخرج تقعد ديما تتخطى فيه وتطلع الفوق. انا نحبها كل ما تمسه هي تتخبى حتى يموت هو. داكوغ. دونك هنا هذه بالنسبه للبول سي بون معناها كملناها خدمتها. قعدنا باش نرجعوا للروكت ونرجعوا شو اسمه للفيروس هذايا. نبداو بالفيروس. باش نقولوا له سي مستك البول هكا ولا سي بول توشي، سي بول توشي تتخبى. مانيش باش نجم نعمل افي، راهو نجم نعمل افي دو سوربريونس هكا لومينوزيتي، زعما مسو وتخبى. كيفاش نعمل ليفي؟ نزيد اجوتي، هاهما هنا لي زيفي. اجوتي باغ اكزومبل 80 لشكون اللومينوزيتي نتاعو، ومن بعد نخليه يستنى شويه وقت. هما كلهم دي زيفي، مثلا 0.1 ونعاود نرجع له الضوء نتاعو. ajouter moins 80 à luminosité، يولي يظهر كأنه شعل وطفى معناه. داكور. وهنا بويسكو هو قتلو سي بون قتلو، دونك باش يزيد نروحو سكور، باش يزيد نروحو ان بوان، وهنا يجي سكور يدخل حكاية السكور. دونك باش نمشي للفاريابل، جو في كريي ما فاريابل سكور تاع الجو، وهذاك لو سكور غاديك، وهنا باش نزيد واحد. سي بون انا قتلته، دونك باش نزيد واحد للسكور. مستو البول مست الفيروس. داكور. وبالطبيعة عندنا لو سكور يبدأ à 0 au départ. لو سكور يلي à 0. دونك هنا شنو اللي قعد لنا ما يمشيش؟ جوي قعد احنا ما نجموش نتحركوا، مازلنا ما نتحركوش. دونك هات نجربوا اللي خدمناه صحيح ولا. فوالا تخبيت وزيدني ان بوان. اي تتخبى وتزيدني ان بوان وكهو وتمشي على روحها، ما تعاودش تخرج مرة أخرى. Donc, qu'est-ce que je dois faire? عاود لها البوزيسيون في الإكس والإكغيك ومونتري. Voilà, exactement. Donc, je نعاود نجيبها هنا ونعاود مونتري. نقول له امشي لبوزيسيون أخرى aléatoirement فوق et je vais faire montrer. وهكاك تقعد تتعاود. دونك هات نكملوا هنايا الفوزي نتاعنا كيفاش يتحرك. دونك نحطوه بالسي ولا نحطوه بالكون كيما نحبوا احنا. دونك هنا باغ اكزومبل باش نخدموه بالسي. دونك سي هنا فما حاجه باش نقول لكم عليها اللي ساعات شبيهه ما تمشيناش، شبيهه علاش ما مشاتش. دونك انا باش نخليه يمشي على اليسار ويمشي على اليمين. دونك باش يمشي على اليمين وعلى اليسار باش نحط بالاكس، انا باش نخدم بالاكس. دونك اجوتي
10 à x ولا 5 ونعاودها هي بيدها je vais mettre à gauche يمشي على اليسار ويمشي على اليمين moins 5 كان باش تعملوه يطلع ويعاود يهبط داكور يطلع ويعاود يهبط ردوا بالنا من انه يتخبى لوطه بالكل ما يلزموش يتخبى فوق اخذوا شنو ريكم كان تخبى هكا الفوزي وننزل على الاسباش ما عادش تخرج البول خاطر البول نتاع الكلوناج تخرج من وسط اللوتان كان باش نطلعو شو اللي يعرف الوسط نتاعو يخرج دونك اذا باش تعملوا هنا فلاش با والفوزي ينجم يهبط ما عندكش تخليوه يطير ويهبط انا هنا مش نخليه يطير ويهبط نخليه يمشي على اليسار وعلى اليمين ويقتل كهو دونك كي باش نعملوا يطلع ويعاود يهبط كي باش نهبطوا بالفلاش غوش ما يلزمنيش نخليه يفوت الحرف داكور دونك هنا عندي تيست سي فات 180 نعاود نطلعو سينو راهي يولي ما عادش يخدم شو هنا نعمل بول ما عادش تخرج بالكل البول وكان نطلعو البول باش تخرج دونك هذا لو برينسيپ دو كلوناج وقت اللي نعطيه ان بول يخرج ا بارتير دو ميليو فوالا شنو اللي مازال لنا ناقص دونك اون ايساي دو جوي دونك انا هنا نجم voilà je suis en train de tuer عندي un point هنا 2 points 3 points نجم نحطو يمشي اكثر يزرب اكثر هكا الخمسه هذيك شويه مثلا باش نجم يجري اكسترا ونجم انا تو ماني خدمتها هذه نتاع الفيروس نتاع الفيروس نجم نعاودها برشا مرات الفيروس هذا نجم نجي هنا نعمل دوبليكي هكا تجيني فيروس واحد اخر وش يعمل نفس الخدمه بالضبط pour avoir plusieurs virus بالطبيعه نجم كل واحد يبدا من بوزيسيون خاطر هما باش يختلفوا اتجاهاتهم نجم كل واحد من وقتاش يبدا ونجم نبدل في الكولور نتاعو جو بو شونجي لا كولور اكسترا وهنا نجمو نزيدو في هنا في في اللعبه بالطبيعه مهمه برشا انه كل ما يمسوا هكا الفيروس يلزمو يموت ما يقعدش ظاهر داكور دونك pour ajouter vie on va ajouter vie فيسا à فيسا on va aller à variable on va mettre créer une variable باش نسميوها vie وبالطبيعة بالكل باش نجي هنا نحطو في وين هي mettre في à 5 par exemple عنده 5 في من الأول بالكل داكور ونزيدو سي أخرى كلها هي خدمة والفاريابل هكا سيتون معناها أوكازيون باش يخدم بها برشا مرات سي شنو سي مسوه لي فيروس اللي هما زوز هنا فيروس 2 و فيروس دونك باش نحطو هكا او داكور دونك او كان عندي 3 نحط 3 هاك نجم نزيد ان اوتر فيروس دوبليكي دونك عندي 3 فيروس يخدموا دونك باش نجي هنا سي توشي هذيا مس الفيروس الاول ومس الفيروس الثاني ومس الفيروس الثالث et bah qu'est-ce qu'on va faire c'est bon هو مسو هنا و باش يموت معناها دونك باش نحط اجوتي موان 1 للفاريابل اللي هي في اللي احنا حطيناها من الاول ا موان ا 5 دونك هنا في وبالطبيعه ما لازموش يقعد ظاهر خاطر لو كان يقعد ظاهر وهما هابطين عليه هكا الفي باش تنقص برشا وين هي في ما حطيناهاش 5 فوالا ما جي با بريسيزي اللي هي في كالعادة ذوما حطهم كاشي من الأول bien sûr travailler sur ça cacher l'axe donc cacher je cache les variables et je vais lui montrer هنا et puis montrer mes variables quand je commence le jeu باش تكون le jeu نتاعنا bien organisé donc أنا عندي score et vie ونجم بالطبيعة في نحط في بلاصتها ديكور مش باللازم نحط هكاكا ونحط قدامه 5 donc هنا score et vie aussi on essaye notre jeu voilà jouer j'ai les scores donc هنا باش نجرب نقتل باش نخليهم يمسوني شفتوا قداش ولات حتى نيجاتيف الحكايه
على خاطر هما باقي فما لو كونتاكت ديجا تصير لنا افيك لي زيليف يقول لك ولات عدد كبير دونك شنو يلزمني نعمل جو دوا لو كاشي لازمني نخبيه ملازموش يقعد ظاهر دونك جو في لو كاشي لو برانسيب انه يتخبى ويمشي لبلاصه اخرى كاشي ونهزو البوزيسيون aléatoire glisser à une position مثلا انا ما نحبوش يطلع الفوق دونك باش نخلي الاكس شو اسمها هي نبدل واحده منهم اللي هي الاكس هنا نخليو الاكس هيك حنحبو ديما لوطا دونك باش نحطو وتحبوا تحطوه يمشي لبوزيسيون اخرى اذا كنت تخليوه يطلع ويهبط دونك هنا انا بدلته كان يمشي يسار ويمين et puis je vais le montrer باش ما يقعدش يخسر في الفي نتاعو خاطر il est touché donc le principe اني نخبيه pour régler le problème تاع le contact d'accord دونك هنا هذوما كنت نجم نصلحهم نبدل البوزيسيون تاعها دونك نشوفوا هنا انه كان باش يمسني واحد منهم اوب خسرت واحده ومشيت وهذاك هو لو برانسيب ديما عندي 3 هنا كيف بون مش باش نخليه يوصل حتى لموان 1 اون فوا وصل لزيرو توفى اللعبه دونك هنا سي سكور est égal à 0 نحط arrêter tout ولا نحط aller à un autre arrière plan اللي هو game over d'accord هنا pour le si donc هنا كالعاده si v égale à 0 donc c'est bon هنا j'ai perdu toutes les vies que j'ai bon donc يا اما نعمل arrêter tout اللعبه الكلها تقف stop tout والا نقول له هزني l'arrière plan اخر نتاع game over وكان انا عملت سكور باغ اكزومبل 20 ولا قداش نحط يهزني شو اسمها هي الوينر ولا برافو نجم نزيدها وقت هنا بالنسبه للكوليغ اللي يحبوا يخدموا بالوقت دونك الوقت كيفاش هو ان فيت لو كرونومتر عندنا دو ميثود باش نخدم بالكرونومتر داكور دونك كومون اون فا فير سا عندنا اون فاريابل اسمها كرونو داكور اللي هي في كابتور هاي اللي هي كرونومتر دونك نقول له كل ما نبدا من اول اللعبه لازمني نرجع الكرونومتر ا زيرو هيك اللي نطلع هكا دونك من الاول بالكل لو كرونو صفر ريانيسياليزي لو كرونو ومن بعد باش يبدا يحسب دوب ما يرجع وحده يبداه من صفر يبدا يحسب ونزيد سي اخرى سي كرونو ايغال 60 دونك باش ناخذ هذه بيدها دوبليكي سي كرونو عمل دقيقة مثلا نحبو ما عنده الحق في دقيقة بركة باش يمنع من ويعمل سكور معين يعمل ستوب تو دونك نجربوها نحب نراه انا الكرونو نجم نحطو راهو يمشي دونك chrono je vais l'afficher اوكي يبدا من الاول دونك هنا خسرت لي في الكل في لحظه واحده اكوز دي من الوحدين نتاعي خاطر كلهم يبداو فرد بوزيسيون هذيك علاش مهمه البوزيسيون الياتوار هنا برشا مهم دونك باش ناخذ هذه اي جو في لا دوبليكي هنا كيف باش ما يبداوش كلهم بوزيسيون واحده باهي كرونو كالعاده نحطو افيشي في واو on a perdu la vie في لحظه donc on essaye de se sauver حتى يوصل ل 60 دونك حقي جربت حتى ل 20 je suis en train de gagner des scores et je dois éviter pour ne pas perdre de vie voilà باهي باش نعاودوها ونحطوها حتى ل10 باش منقعدوش نستناو في 60 ثانية سي ترو دونك هنا نحطوها حتى ل10 pour voir qu'il va tout arrêter دونك الموفمون نتاعهم هنا ياسر يخليهم في ساعة نخسروا ونصلحوه نجم نصلحوه فوالا جوست نحبو نوصلو ل10 voir qu'est-ce qu'il fait
10 et il n'a pas arrêté le chronomètre. هكا ولا؟ Donc, quelle est la solution? فما شكون هكا ما تمشي لهمش. Donc, شنو يقول لك شنو هي la solution؟ إني نعمل أنا une variable اسمها temps ونحطها à 60 ونبدا نقص في moins 1. Oui, c'est une solution qui fonctionne très bien. D'accord? Donc, on peut s'en passer du chronomètre. نعرف شكون في الزملاء اللي يجرب chronomètre وتمشي له، خاطر أنا مرة تمشي لي مرة لا. Donc, l'autre proposition اللي باش يعملوا un chronomètre مع les élèves يزيد هنا une autre variable. Oui. انا جربتها كرونومتر وحسيتها وقتها جربتها في البي سي نتاعي في الدار مشيت، في الليسي لي زورديناتور ارزل ما مشاتش. دونك لا سوليسيون عملنا كرونومتر سوبيريور ا 10 خاطر ما ينجمش ينجم يكابتيهاش في 10 بالضبط، ما ينجم يكابتيها جوست من بعد. فهمتك. دونك هنا لا بروبوزيسيون هنا انه نعمل supérieur à 10. Oui. Donc on va essayer de faire supérieur à 10. Sinon, voir l'autre proposition, il y a temchi. Donc, on va mettre supérieur à 10. يعني فات 10 دقائق 10 ثواني pour bon احنا انا خبيته دونك باش نعاود نخرجو chronomètre. Bon voilà donc هنا voilà donc هنا c'est vrai. Merci Khaoula, c'était la solution. Et nous نعمل supérieur à 10. صحيح الكرونو باش يقعد يمشي avec علاش ما نعملوش affichage باش ما يقلقنيش. نقول له ساي وفات الوقت. Vous avez perdu le jeu. والا اذا ما مشيلكمش بالكل خاطر انا صارت وما مشاتليش عملنا une variable اخرى سميناها temps. جينا هنا عملنا une variable وسميناها temps. وحطينا temps من الاول بالكل 60. Mettre temps à 60. Bon, on a tout mis de chrono à même temps, c'est pas grave. Mettre temps à 60. Ou fait répéter indéfiniment. هنا كل دقيقة نعطي moins 1. على كل دقيقة نعطي moins 1. ونجم حتى نخدمها وحدها هنا. Quand je reçois go مرة أخرى، باش ما تدخلش الدنيا بعضها. Donc quand je reçois go, je vais répéter indéfiniment. نستنى دقيقة ونقص واحدة. seconde يا ربي ثانية. ونقص moins 1 من le temps. Ajouter moins 1 à temps. Avec c'est une occasion pour travailler avec les variables. ونجي هنا je vais tester sur le temps. Si temps égale à 0, خاطر رجع صفر. Si temps égale à 0. Donc on va arrêter tout. باهي هنا احنا باش نجربوها دونك باش نحطوها من الاول 10 باش ما نقعدوش نستناو فيه برشا. Donc on va mettre jouer. دونك شوفوا انه الطون قاعد ينقص ديجا هو يشوف فيه مريق الخير من اللي يبدا يشوفوا اعداد ودنيا محروبه. فوالا وقف كل شيء. Tout est arrêté. خاطر لو طون fait. بالطبيعه انا هنا حطيته 10 on peut le mettre 60. Donc voilà les deux propositions. Il y a on utilise une variable, une occasion pour travailler encore avec les variables, ou une occasion pour introduire chronomètre. Ou qui m'a قالت لنا توا خاوله انه نحطو supérieur à 10 خاطر ساعات يمشي ساعات لا انت والبي سي باش يكابتي دي الوقت هذاك دونك هنا 60. وكي العاده une fois on a achevé le jeu وكملناه نجي هنا لك ال HTML ونحط choisir le jeu ou par exemple où est-ce qu'il est virus voilà ونخرجوا virus ونحطيهم يلعبوا وهما يلعبوا الخدمه نتاعهم يلعبوها مع بعضهم كل واحد قداش سكور etc. Et ainsi il a fait son jeu. Ou son jeu il est accessible à tout le monde, pas seulement avec باش تسمعوا موسيقى donc oups. Qu'est-ce qu'on a fait? Virus, voilà. Donc on va répéter. انا نزلت على download donc لازمش ننزل على download sinon يعطيني القديم. Il doit générer un autre fichier. Voilà.
دونك هنا فما موسيقى دونك ما كنتش تسمعوني نتكلم دونك هنا جوي Voilà, je suis en train de jouer. Donc, ما لازمش نمس الحرف كالعادة. نجم les couleurs نبدلهم تاع les virus نجم نجيب تصاور. Et je peux jouer mon jeu. Or que Scratch. D'accord? Tout en utilisant كي ميريت وسكور وفي يخدموا واللعبة تخدم بكلها وكان يخسر باش تجيه جيم اوفر وكان يربح باش تجيه qu'il a bien gagné, qu'il a tué un certain nombre de virus, etc. Donc هنا كنخليوه يخسر. Donc, وقفت اللعبة وقال له vous avez tué 0 virus. D'accord, c'est une idée pour comment terminer le jeu. Sinon, نعطيه موسيقى نتاع game over et qu'il n'a pas bien joué ou qu'il a perdu parce que le temps au fait, etc. Donc, est-ce que vous avez des questions هنا à propos كيفاش استعملنا les variables هذوما؟ تشوفوا قداش استعملنا من واحدة. Donc هذا كرونو لي. استعملنا 3 variables اللي هما le temps واللي هما vie واللي هما score pour un jeu. وكيما نجمو نزيدو chronomètre, d'accord? En même temps استعملنا le clonage pour tuer. Je vais comme un autre principe تاع le clonage. Sauvegarder. Je vais le sauvegarder. نوع آخر مش باللازمة باش نقتل. يعني مش باللازمة لو تير هنا. باهي. اوكازيون باش نشوفو صوتي. داكور ولا نشوفوها مع بعضنا صوتي. ومن بعد باهي نوريكم لو بروجي شنو نحبو. تلاقي بدا يقول لك مادام نحب ننقز. سي فغي هو يحب ينقز دونك باش نعطيكم لو جو اللي عملوه. دونك هنا لو برانسيب انه عندي دي زوبجي جو دوا لازمني نلمهم. Donc, عندي variable pour les fraises, pour les bananes, pour les pommes et la variable vie. Et à chaque fois, je dois sauter pour capturer un certain nombre de fruits. Et je dois faire attention من الكلامبولات الكحول يخليوني نخسر la vie. ونجم نزيد هنا شو اسمه هو هذا القنفذ pour باش يمسو كي يمسو يموت خاطر هو فيها كالشوك هذاك دونك يخسر في. D'accord? Donc je peux معناها encore augmenter les obstacles dans ce jeu. Le jeu يستعمل في الكلوناج. علاش يستعمل في الكلوناج؟ هو الكلوناج صار في لي فخوي باقي الكل ما فيه حتى معناتها نعرفوه. هذوما لي فخوي هاكم هنا. هذا القنفذ نتاعنا باش يبدا ماشي جاي. شوفوا كيسكيل في. هنا شو اسمه لي غيسون. Il va avancer وكان يمس لو بور باش يتقلب في السونس الاخر. هذاك شنو يعمل هذا لي غيسون. وهذوما جوست افيشاج الفوق بالكل جوست افيشاج والخدمه الكل صارت ما بين هذوما الزوز. دونك هنا جبنا لوتان وعطيناه بليزيور كوستيم. عطيناه بانان فريز ولا avec cerise ولا شنو وعطيناه بالون. دونك هنا au départ باش نعمل لو كلوناج وباش نقول له كل مرة اختار كوستيم جديد. مرة الأول مرة الثاني مرة الثالث مرة الرابع على خاطر هما 4 باش كل مرة يجي شكل خاطرها هي ألياتوار. وباش نعمل ان كلو بعد ما ياخذك الكوستيم هذاك نعمل منه كلو. وكيما رينا قبيله لو كلوناج. اما لو كلوناج المره هذه باش نعمل باش نقولوا ابدا من 240 اللي هو الحرف هذا بالكل 240 وابدا العلو نتاعك مختلف نجم نحطوها 100 نطلعوا فيها من 20 نهبطوها
وامشي حتى ال 250 اللي هي البوزيشن هذه. جربوه باش نحيو الصوت باش نسمعوا بعضنا. دونك باش نجيو هنا نحي صوت. دونك نشوفوا شنو اللي قاعدين يعملوا هنا. لي بول نتاعنا قاعد يخرج في كلوناج وياخذ في اكس مختلفه، اكس ديما نفسها، اما لي غراغ اللي تختلف مره الفوق مره لوطا اكسيتيرا. بشو يلزمو ينقص. وشنو اللي زدناه؟ لو كان يمسوا اللوتان يلزمها تتخبى كاشي هكا ولا. ولشكون نزيد ان بوان؟ انا والكوستيم تاو. سي لو كوستيم هو نومرو واحد دونك سي اون بان، نزيد لي بان. اكزومبل هنا بانان، هاكا زدت لي بانان، هنا لي بان لي فريز. انا هو l'objet que je vais attraper. Je vais voir les etc. 1 2 للبنان، 3 للفريز et 4 اللي هي هكا الكحله ينقص لي une vie. داكور، ينقص une vie من الواحد نتاعي. هذه هي لو بلوك نتاع الايبل نتاع ان فيت لي فروي. ماهوش صعيب، فيه دي سي، فيه دي فاريابل، مستعمل الكلوناج وكل مره يعطيه بوزيسيون. كهو جديد. شنو اخر جديد علينا؟ انه كومون صوتي. لو شا باش يتحرك يسار ويمين كي العاده اكس ويبدل الوحده نتاعو. هنا باش يحط بالطبيعه لي فاريابل الكل ا زيرو اكسيتيرا. واذا مس هكا القنفود يمشي البوزيسيون مختلفه. واذا لو كرونو وصل فات 60 كيما عملنا سوبيريور ا 60 مش ايغال كيما انا قبيله جي في ليرور دونك 60 يعمل جيم اوفر ويوقف كل شيء. داكور. شنو اللي زايد هنا هو كومون صوتي. هذه صوتي بالطريقه السهله اللي ما تخليكش تقعد الفوق. هاي شوفوا صوتي. هذه صوتي اللي ما تخلينيش نقعد الفوق، تخليني ننقز ونعاود نهبط. بيان سور نجم نقعد شويه الفوق ان بتي مومون. داكور. لو برينسيپ نتاعها شنو؟ اني نقولوا ليكس اللي انت فيها، اكس اللي انت فيه ولي غريغ اللي انت فيه زيدها 150. اوكي جي ترافايي سور دو فاريابل جدد كوميم فيها خدمه. دونك الاكس باش يفهمها هو بلاصتو يقعد فيه، ما فهمش علاش يبدلها. اما اللي غريغ نتاعو هي اللي بدلها يزيدها 150. وبالطبيعه نحب نهبطو مش نخليه غاديك. تحبوا نخليوها غاديك ومن بعد نهبطوه وقت نزيدو توشبا. اوكي يهبط. هذا لو برينسيپ. سينو ينقص كهو. دونك نعمل اوردوني دو y نقص منها 150 ولا نزيدها 150 كيف ما نحبوا هنا بور لوبيراسيون ماتيماتيك. اسكو هنا الي كلير لو برينسيپ؟ فما اوتر شوز بور لوتور بور لو سو باش ينقص. دونك هنا جو فو مونتر لوتر اكزامبل. جيسبر كو هذا لو برينسيپ نتاعو واضح. ما عملنا حتى شيء، كلوناج جوست بدلنا البلايص خاطر شو اللي يمشي على جنب. وفي الاو اعطيناه الاي زدناها 150. وانا وسو نحب ينقص اكثر ولا ينقص اقل. داكور. فما ان اوتر برينسيپ سي افيك لي فاريابل. دونك باش نخدموه مع بعضنا dans un nouveau projet pour voir comment sauter avec les variables. خاطر احنا لو برينسيپ انه comme on a dit on doit toujours connaître un peu plus et bien sûr savoir un peu tout. وسكراتش ولا بالحق بحر كامل معناه قد ما نعرفوا فيه ديما فما جديد. دونك هنا باش نصنع انا مثلا حاجه باش ينقز عليها، باش نحطها هذه باش ينقز عليها هو وباش نحطو ينقز. شو رايكم كاين كيفاش ننقزوا افيك لي فاريابل؟ على خاطرهم برشا يحبوها كي باش يعمل حاجه اخرى الفوق. مثلا هنا باش نحطها هكا، انا عندي دي نيفو باش نقزلها. دونك لازمني نجم نقزلها هذيك. كان باش نعمل كيما عملت قبيله ما نجمش نوصل لها، باش نقعد ديما نطلع ونهبط نطلع ونهبط نطلع ونهبط ما نجمش ننقز. دونك مثلا انا هكا باغ اكزومبل هذه منا باش نحط حاجات فوقهم اكسيتيرا. سي ان جو برينسيپ دو جو واحد اخر اللي هو معناها يعطي ريزولتا حلو كيما سوبر ماريو. اللي يحب يعمل سوبر ماريو يبداو ببرينسيپ ساهل كيف ما هذايا. دونك كومون اون في بور نوتر كود هنا جوست صغروا هنا 80 وباش نصنع اون فاريابل. باش نصنع اون فاريابل اسمها سو تنقيزتو.
سو متاعو وهذا ينجم يكون دارس كامل على الفاريابل نعمل بالتنقيز كهو دونك شنو نصنعو اون فاريابل qu'on va appeler saut. Donc, on a اليوم نعطيكم plusieurs exercices معناتها variété d'activités وتشوفوا الوقت ديما يزربنا وسكراتش comme j'ai dit c'est tout un monde. Donc هنا باش نقولوا من الأول بالكل خذ البوزيسيون نتاعك هذيك دو ديبار والسو نتاعك صفر ماكش باش تنقز من الأول أنت تمشي لاباس عليك. Donc mettre saut à zéro. باهي توا انا نحبو يتحرك دونك شنو نعملو هكا السي نتاعنا اللي مستانسين بيهم سي الوغ كي العاده هنا توش بريسي باغ اكزومبل غوش وباش نحط له يمشي وين هاي يمشي الا 5 مثلا داكور ونعاود ونحطها ورجعها ضغوات هنا نحبو يتحرك هنا كمان مش باش نخليه يمشي كاش شويه كيفاش ينقص فوق هذوكم دونك 5 باهي هنا باش نعمل او تو طبيعه هنا عنا ريبيتي بيسكو هي ديما يلزمو يعس على لي توش نتاع الكلافيي سي توش او تو هنا اللي باش نخدمو بها بالفاريابل وين هي او فوالا دونك سي توش او كيسكو جو في فير دابور قبل هذيك لما نعمل باش نعمل انا توش او باش ننقز هكا ولا دونك باش نجي نقول له ميتر سو نبدل الريزولتا نتاع السو نبدلها للعدد اللي فيها ميتر ما فاريابل اللي هي سو مثلا باش نحط ينقز 10 ولا ينقز 15 داكور ينقز ب 15 باهي ونزيدها للإيغريك هكا ولا هكا ال 15 هذيك ونزيدها للإيغريك هنا اجوتي سو باهي دونك شوش نعمل باش نزيد ان اوتر تيست اللي هو شنو سي كولور توشي توشي خاطرو باش يهبط هكا ولا باش نرجع السو صفر دونك هنا باش ناخذ الكولور هذه هنا باش نرجع السو نتاعي صفر باش يظهر التنقيز شنو هو التنقيز هو مره صفر مره 15 دونك اجوتي متر باردون à zéro mettre saut à zéro باهي وكان هو كمان باش يظهر كأنه هبط يلزم فما إفي دو غرافيتي في التنقيز نتاعو دونك هنا باش نعملو سينو دونك حقنا عملنا من الأول بالكل حقنا عملنا سينو دونك هنا on a dû faire si il a touché la couleur دونك نرجعو للصفر وسي عمل الفلاش شوفوا كيفاش الخدمة باش تتبدل لنا وهو مثل اللون دونك هو صفر وسي ينزل على الفلاش او باش يطلع الفوق سينو يعمل ليفي دو غرافيتي شنو هو ليفي دو غرافيتي انه باش نقولوا سي فري كو سي ان بو كومبليكي بور لي زيليف بتيتر انا في بلاصتكم زاده نحبذ هذيك اكس و ايغريك هاو دونك هنا موان 1 مي لينا احنا جو دي توجور لينا احنا دو موان 1 وننقص السو نتاعي دونك سي في وسطها وهنا سينو نجربوها نعاودو نقراوها مع بعضنا si la couleur est touchée mettre saut à zéro si la flèche est pressée je vais ajouter le saut sinon باش فوالا ها هي الغلط sinon هنا باش نقصو واحد باش نرجعوه الا واحد حسيتو مش ينقص دونك هنا باش ننقص له واحد ونجربو توا نقزو تراه فوالا هنا خير التنقيز نتاعنا دونك نجيو لهنا نقزو ونجم نمشي هذا هو لو بوت اني نجم نمشي قبل كنت نطلع ونهبط كهو اما هنا نقز ونجم نمشي نقز هنا بطبيعه ما عملناش يدور دونك ويهبط ريتو ويقعد هابط حتى لين يمسك الكولور ونجم نهبطو دونك هنا لو سو il fonctionne très bien طبيعه هنا كنا رجعوه 15 خير
فوالا ينقز يهبط على روحه. ما كي نحب ننقز ونهز نجم نمشي بهذوما. Là, c'est ça le principe اللي حبيت نوريهولكم نتاع le saut avec une variable. Le saut avec une variable يتمثل في التيست نتاع الهبوط وين. دونك باش نتستي انا معناتها البلاصه اللي باش نهبط فيها، سينو انا نطلعه والا نبقى نهبط فيه بالكعبه ها هو باش ما يقعدش كمان معلق غاديك الفوق. يعني اذا هو مش ماس اللون اللي حاجته بيه il va descendre petit à petit effet de gravité puisqu'il peut pas rester في الهواء. Sinon, نجم نزيدها touche droite, touche gauche. D'accord. وكيما تشوفوا انه السو يعطيني هنا لا فاريابل، دونك نجم نوريه لي فاريابل كيفاش يطلع بيها. سي بون. نجم بالطبيعة نزيد كيما قبيلة زدنا كليف خوي ولا نزيدو دوطخ بروبليم باش هو يشدهم ولا فلوس باش هو يربحها ونحط ونعمل لو سكور نتاعي. دونك فوالا سي سا حبينا نزيدوها هنا كومون سوتي. دونك هذيك نخدموها مع لو سبرايت هنا نتاعنا اللي هو لو شا. il peut sauter et il peut manger les fruits ولا capturer les souris. ولا par exemple comme je vous ai dit pour sauter d'un niveau à un autre ينجم يوصل هنا يكمل النيفو هذايا يتعدى نيفو بيه واحد آخر etc. Est-ce que vous avez des questions à propos de comment sauter, comment faire le clonage et comment utiliser les variables pour les jeux? Sinon, on passe à l'activité Limbad. اش رايكم فيها؟ صعيبة بالفاريابل ولا تكون أسهل بتجليسي الفوق وكهو pour sauter. ولا on peut la faire avec les élèves. التلامذة ظهرت لي صعيبة. أي أنا راني جربتها مرة مع التلامذة وما فهموهاش بالكدا. كيفاش خاولة؟ نمشي مع التلامذة بريون اللي يبدو معناها يحبوا يكتشفوا أكثر ويحبوا بتاتر نجموا نوصلوها لهم، أما مع التلامذة العاديين صعيبة شوي. مستحيل. تعرف كيفاش مثلا سهير كان ما نعملوش من الاول مثلا توشي لا كولور نخليوها يطلع ويهبط بالموازان بشوي بشوي، وكي راها انه كي يطلع وقاعد يهبط بالموازان ينجم يقدم وقتها. بعد ما يقدم يلاحظ انه كي قاعد يهبط يمس في البوند معناها النيفو 1 يمس ويتعدى. وقتها اون انترودوي انه نحبوا كي ياخذ الكولور وقتها نوقفوا. كيفاش باش نوقفوا باني يسو نحطوا زيرو هكاك تكون اسهل يعني. افكتيفمون اي خليه دونك كيما قالت اي يعني نحيها سي كولور فوالا وخليه يهبط على الارض معناها يفوت الارض ويهبط. اي فوالا معناتها نيفو 1 نخليه ديباسيه ويتعدى. بعد نقول له معناها كوم سي هذاك حيد كيفاش تعدى معناها وقتها جانترودوي انه مس الكولور. كي مس الكولور لازم يقف. كيفاش باش نوقف؟ فوالا دونك سي اون ايدي باش يفهمها خير اني نحيها سي كولور نخليها تخدم هكاك بلاش. اي حتى لين هو مثلا هنا هكا. انا ديجا خاطر من الاول ما فهمتش علاش ومن بعد فهمت انه معناتها نخليه باش ما يهبطش ويفوت الارض. فوالا اكزاكتومون نخليه من الاول نراه انه قاعد يقدم ويمشي ما كي يهبط قاعد يتعدى فيه النيفو 1 ولا 2. باهي الراو هنا ديجا هي يلزمو كيف ينقز يلزمو يهبط هكا ولا. دونك كان احنا باش نحيوها هذيا حتى التوش نتاع الاو يلزمها تتخدم بالسي سينو هكا ولا لا نخليه باش نجيبها. اي يلزم نخلي الموانزان نخلي الموانزان انه يهبط. فوالا بشيرة انه يهبط ليجيرمون بشوي بشوي مش يهبط بريسكومون. اي ومي هاوك هبط فوق من الحرف. فوالا دونك قاعد يفوت
Le problème, c'est que si vous touchez la couleur هذيك, donc نجم حتى نحطها هنا, نجم نحطوها ترى بالعكس هنا, si تكون peut-être أسهل للتلميذ. دونك هنا ما مشيتلناش, دونك تقعد ديما الترتيب نتاعها انه هو ديما لازم يتستها هي الاولى. اي داكور باش تصير صحيحه. دونك انا باش نعمل كنترول زد انه هنا بالحق محلاها فاست سكراتش. خلينا نعملوا كنترول زد. قبل ما كناش نجموها, كنا اون فوا بدلنا حاجه وفي كل شيء فوالا كيما رجعت انه هنا il peut plus معناها dépasser la. Donc voilà, et pour le saut avec variable. كل نعطيكم astuce صغيرة. اللي عنده بي سي قديم مثلا فيه ويندوز 7 ولا غيره, يجي هنا شوش تعملوا, يجي سكراتش, اعملوا سكراتش ديسكتوب, نمشي لها هي ويني اوفغير دون لومبلاسمون, ونجي على سكراتش هذه ونعمل بوتون دروا ونحط بروبريتي. لحظه, بروبريتي. في بروبريتي فما انجلي فيها كومباتيبيليتي, تجي انت في كومباتيبيليتي وتقول له انت على انا ويندوز تخدم, هو يحب الديس راه. اما كان انت عندك 7 ولا 8 ولا عندك حاجه قديمه يوليو ك 32 بيت وكل, حط له هنا راك نحب نخدم ان مود كومباتيبيليتي افيك ويندوز 8 ولا افيك ويندوز 7. برشا دي بروبليم ينقصوا يتنحاو ويرجع يخدم. هذه معناها بور سو كي نون با, خاصه هو يمشي مع ال8 سون بروبليم. انا جربته مع الديس كيف مع السيت انا ما جربتوش, ما نعرفش شكون من الزملاء اللي جربوا. فما شكون يحبوا يخدموا على الاكس بي, عمل هكا بالضبط, صبوا على الاكس بي وحطوا مود كومباتيبيليتي افيك ويندوز اكس بي, مشيلو. فهمتوني؟ جيسبر كو سي بون. معناها لا رومارك ان شاء الله تفيدنا ان كا او ما مشاتلناش حاجه. فوالا, جو فو ريميرسي توس, يعطيكم الصحه.